هلا ابو شاهين. شلونك حبيبي حسحس، شو اخبارك؟ حضرت نفسك؟ اتصلت قطر، امارات، بحرين، استراليا، كندا، لان اليوم هاي الجولة راح تسجل بالتاريخ وراح تنكتب على الحياطين مال محطات القطار بالمانيا. مجهز 17 مليون. 17 مليون؟ 17 مليون، وبالبث مالي 170 الف، كلها جاهزة. 17 مليون، هذني اربع لفات فلافل على راس السنة اعتبرها. انا حاليا بال live عندي 89 K. والله مالك علي يمين يا حسحس، لعبت بعداد حياتك. ما يقدرون، انا عندي بالقد هسه 184 الف. الساحة مفتوحه، والبي خير يطلع نقش. سوي share لانك توك فاتح. انا ما احب اخسرك وانت ضعيف، احب اخسرك وانت قوي. نلعب جولة power، ام اللايكات، باللايكات راح افوز عليك. هسه power، بعدني انا لحد الان ما اعلن، لحد الان. هسه راح اعلن. حلو. راح اهمش عليك اليوم بالقلم الاخضر، ومحضر لك ورقة راح اكتب عليها اسمك. صراحة احكي لك. خلص. وهذا الميدان يا عيدان. شباب شيروا. شير، شو تسوي سوي، ولا ردع المخالف وزجر غيره يا ابطال. كفو يا ابطال، 25,000 عافيه. اسيل وين دازه انت؟ ما تقول لي وين دازه؟ مو تشوفين الدنيا مضروبه؟ لا تدزين بابا. يلا عيني، افتح وحده، افتح. هسه هاي الجولة شنو؟ فهمني بس تكبيس. هاي اسمها تجربه power، شلون التمرين. حلو، تجربه power. شباب خلي يجربنا، يريد التجربه، شوفوا التكبيس. حاج هسه اسيل ذبحتي نفسك ليش يا بابا؟ مو قاعد نقول لك. وين اكو بنيه اسمها اسيل؟ اي والله جدزت، ترجع لي ورا. يلا. حس تدري انت البنات هنا باوروبا يحلمن يصعدن وياي، كفيلك العباس ابو فاضل. ادري ادري بيك. الرقم الصعب، انا الراقص على قبور العربيات والالمانيات الاوروبيات بصورة عامه، خصوصا المانيا في اوروبا. تدري البارحة واحدة خابرتني مرديال ديرده مليار ديرة مدري شنية، تقول لي هذا صاحبك ابو شاهين بس اريد رقمه. قلت لها شو تريدين منه؟ قالت بصراحة عاجبني لان يشبع عبد الحي ويا مراد. قلت لها هو اصلا ابو شاهين بالجزء ال 15 مال مراد كان هو البطل، بس ما مثله لان ظروف خاصة كانت عنده. هسه كتبوا له راح اجي مسلسل، بس اريد اسويها مفاجاة للجمهور. ويا مراد؟ لا، مسلسل اكبر من هذا الشيء. هي مسلسل مراد على مدار منين اخذوها تعرف؟ لا والله. من ذئاب الليل، وذئاب الليل انا اللي كتبته بوقتها. ذئاب الليل الدعلج وعباس ابو علج. وابو جحيل وهاي. ابو الجحيلي جزئين انا اللي كتبتها، والاتراك اخذوها من عندنا. يا اخي تدري خيراتنا كلها منهوبه، حتى افكارنا سلبوها. كل شيء راح يتغير عن قريب، كل شيء راح يتغير. مكبسين، لا تخلونا لحيننا. ما عندك مستوى، هاي تجربه بس تكبيس. انا لحد الان ما نازل لدعم ترى. انا لحد الان ما مكبسين صحيح. لا جاي التدعم هذا قاعد اباوع انا ينزل لك، وبعدنا ما مشغل نغمة الموت، باب جهنم اسمها، اذا شغلتها عليك هسه خلص. اضحك، اريدك تضحك. شباب هاي الجولة تكبيس، شوفوا التكبيس. شوفنا التكبيس، يلا يا ابطال، كفو يا ابطال. خل اشغل لك النار الحمراء، اعطيني مجال، تعال. خلاص شق النار الحمراء. يلا يا شباب، شدوا يا ابطال، بالتكبيس ارد افوز عليك. لا ابو شاهين وجايك، لحظة شباب، لا لا ما انت الله تفوز. ممنوع تدعم نفسك، ممنوع قريب عليك قرابتك يدعمك. هذا الميدان يا عيدان، لا تروح تدعم نفسك من الغرفة وتجي. يلا يا شباب، افتح ال double، افتح ال double يا بطل. افتح ال double يا ابطال. وين ال double؟ انت مو بالتكبيس؟ بالتكبيس افتح ال double انا. هنا بالمانيا ينفتح بالتكبيس ال double، مو والله جبت شو اسمه الشربت، يعني والله ما راح اقول لاي واحد. نفوز عليك تكبيس تاخذك رايح جاي. وحق ربك من رخصتك اسمه. يقول لك اللي يحكي من البداية وهاي سوى هاي الافلام ما يحقق بطوله. خلاص. علينا بالنهاية double بالمانيا ينفتح بدون ورد. هاي شوف تكبيس، كفو يا ابطال. كفو يا من فادي، كفو يا شباب، ال double. فتح ال double. تعال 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 لردع المخالف وزجر غيره يا شباب. هذا الميدان يا عيدان. شباب، الجوله. اعترف فيها، طلع الفانيله البيضاء، قول ما اقدر على ابن الناصريه ابو شاهين. والله كفو منك من الناصريه. كفو من اصلك، العب. لا، بس قلت لنا هاي ما بيها double، قلت تكبيس، احنا لعبنا تكبيس. العب joke. اضحك بالاخير. احلى فيل تاج الراس. مكبسين الجوله. اكتب اسمك، ما عندك عبالي عندك مستوى. راح اهمش عليك بالقلم الاخضر، كفيلك الله. مكبسين، لا نخسر، ما نخسر يا شباب، ما نخسر، عاد ادعموا شيرو. هم يا ريما. همش عليك بالقلم الاخضر. شباب. وانختم بعد عليك وقت، من بعد فوق. وقت شباب، قرب ال score، المكبسين إيه. كفو يا فادي، كفو يا ابطال. قرب ال score. شباب، افتح عليه كهرباء، نتله لل live دز. والله اليوم لو مو دز. دباوع، اريدك اليوم تحط لك ورقة وقلم وتحسب. عبالك كان هذا الامريكي اللي لعبت وياه، تدري انت ذيك المرة الجولة مالتك مال الامريكي بعت المرسيدس ودعمتك؟ كفو، تكسر رجلي يا ريومه. شباب، لا يفوز. همش عليك بالقلم الاخضر. مرتنا قلت لنا نلعب تكبيس ولعبنا تكبيس. عيدان تاج الراس. شباب، نزل الاسد، انفتحت الغابة عليك تلعب.